اما حمير الخليج هذا نهايتهم الخزي والعار، بالخزي والعار يموتوا. تف عليهم الامة العربية وتاريخ الامة العربية يتف عليهم وعلى وجوههم البارده. هذول من جنس الحمير، هذول الخزي والعار يكفي لقتلهم. ما عندهم دم، ما همش رجاله، نسوانهم خير منهم، نسوانهم ثوريات وقوميات وتحرريات، وهم جبناء عبيد للاستعمار. عليهم الخزي، ما تهتموا بهم. هذول حثالات ما يسووا شيء، هذول ما عندهمش دول بكره. ما فيش دولة غادي بكره في الخليج، أي دولة ما في دولة. شوية حمير يستخدموا فيهم سيادة مراقبين عليهم، هذا يمشي عليه على يديه ورجليه، باش يركبوا عليه الفرنسيس وحلف الاطلس. تمام راجل، تمام رجاله، هذول يموتوا بالعار. شو علاقتهم بليبيا؟ ليبيا دولة افريقية وتركناهم مشان الافريقي، ليش جايين في ضرتنا يتحالفوا مع النصارى ضدنا؟ شو عملنا لهم؟ شو بيننا وبينهم؟ هم في اسيا واحنا في افريقيا.